الصبح بدنا ننزل على الشام، بدنا ندور على عالم بتقدر تاخذ رضا. انتهينا. دخلي معي آخر سيجارة بالبيت، لك ما عاد نرجع لهون. لو كنت رح أموت كان لازم أشوف حياتي كلها عم تنعاد. إيه لا، لهون وبس إيمان. بتعرف إني أنا بحبك من زمان، من حتى من قبل ما تعرفني. خالصة خالصة. أنا حامل. في شيء تقول الدنيا ما عاد بيها لا حس أو لا صوت. بناية حدا بسرعة يا شباب. الزائدة ما بتعمل هالمضاعفات. بتعرفي إنه هذا البيت ما عاد نشوفه وما عاد لنا رجعة عليه.